اهلا وسهلا الخوت. سمع اش كتقول هاد السيدة الاخوان، واش هادشي بصح؟ الاولى جابتها لاصقه. العلم لله الاخوت، العلم لله. انا الصراحة ما متيقهاش. نتوما واش تيقتوها ولا لا؟ خلوها لي تحت في التعاليق. تفرجوا الفيديو، كملوها حتى الاخر. خليو هاد الايام، شوفوا السوشيال ميديا وشوفوا بعض الدول غادي ترهب وتخاف من هاد الشيء اللي بغيت نقول لكم. الا بان لكم عاودوا دوزوا لعندي وقولوا لي بصح كلامك صح حسينه. نتحداكم قبل بعد 16 يوم، 10 ايام، 5 ايام، واحد 16 يوم. شكرا على الدعم ديالكم، شكرا شكرا الدعم ديالكم، الله يحفظكم ليا. بعد 16 يوم، 5 5 10 ايام، وحدة 16، بعد 16 يوم قسما بالله العلي العظيم وجل جلاله مخلوقات فضائية ماري بعد 16 يوم محسوبة. I talk phone، I talk phone ماري. بعد 16 يوم محسوبة سيزوروننا بعض مخلوقات فضائية، والناس غادي تلاحظ دخول السفينات الفضائية اللي جاو في الأرض، كوكب الأرض، وعادي يشوفوا ضربة الزنك وعادي يجي فزع. بعد 16 يوم غيكون فزع عالمي، خوف ورعب عالمي. 16 فضائي، مخلوقات فضائية ستزور كوكب الأرض. لماذا؟ لماذا؟ هاد 16 تحاول الاتفاق مع حكام البشرية، المؤامرات الخفية. هل ستتم كرة الأرض في السنوات السابقة؟ لا تنجبد لكم. تزور كوكب الأرض وعاد يزوروا، عندهم موعد مع أيادي خفية تحكم العالم باش يتفقوا واش عاد يكون غزو فضائي لكرة الأرض للبشرية، يعني تكون حرب. وما تنساوش الاشتراك في ال page ديالنا و partager الفيديو وخلي التعليق ديالك. وهنا الخوت كنكون وصلنا لنهاية الفيديو. الصراحة انا ما كنتيقش هادشي، العلم لله وحده. وانتم شنو بالكم في هادشي هذا؟ تهلاو في راسكم.